التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء يوم القيامة. سبحان الله، التاجر يبيع ويشتري ويكون يوم القيامة مع الأنبياء ومع الصديقين ومع الشهداء في أعلى المراتب. نعم، لأنه مارس التجارة ولم يغره المال، والمال يغر أكثر النفوس، كما يقول الفلوس تغير النفوس. الحبيب صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم مارس التجارة قبل البعثة، وكان مشهور بأنه الصادق الأمين. كان النبي صلى الله عليه وسلم له علاقة بالتجار وتشجيع لهم. كان رجل اسمه عروة البارقي، النبي صلى الله عليه وسلم أعطاه دينار يشتري له بها شاة، فذهب الرجل واشترى بالدينار شاتين، ثم ذهب فباع واحدة من الشياه بدينار، فجاء إلى النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم فأعطاه الشاه وأعطاه الدينار. النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما فعلت؟ قال له: فعلت كذا وكذا. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: بارك الله لك في صفقة يمينك. هذا عروة البارقي بعد ذلك صار من كبار التجار وذهب إلى العراق، حتى كان إذا دخل إلى محال ما يسمونها بالمزابل يكسب فيها، أي شيء يبيعه يكسبه ببركة دعاء النبي صلى الله عليه وسلم. النبي صلى الله عليه وسلم قال: لأن يحزم أحدكم حزمة من حطب فيبيعها في السوق خير من أن يسأل الناس. اشتغل، تحرك. أطيب الكسب النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما كان من عمل يدك. الإنسان يشتغل، يكد، يتحرك حتى لا يكون عالة على المجتمع. اليد العليا خير من اليد السفلى، بدل أن تكون آخذ كن خير معطي، حتى تكون إنسان لك دور. هكذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يريد المجتمع الإسلامي مجتمع فعال. ليس الغرض من التجارة هو الأرقام. النبي صلى الله عليه وسلم حكى قصة فعلا يحتاج كل تاجر لازم يسمع هذه القصة. النبي صلى الله عليه وسلم قال أن تاجرا لم يكن له عمل، ما عنده أعمال صالحة أبدا، فالله سبحانه وتعالى لما أراد أن يحاسبه قال: انظروا في عمله. نظر ما عنده أعمال، قال: إنه كان ينظر المعسر ويتجاوز عنه، وأنا أحق بالتجاوز منه. الله أكبر. الله سبحانه وتعالى قال هذا الرجال ما له أعمال صالحة، لكنه كان إذا في واحد عنده دين أو واحد مسكين ما قدر يسدد قيمة البضاعة كان يسامحه، كان ينتظره ويأخر قضاء الدين. والله سبحانه وتعالى قال: أنا أحق بالكرم من هذا، فسامحه الله سبحانه وتعالى وأدخله الجنة. رحم الله رجلا سمحا إذا باع، سمحا إذا اشترى، سمحا إذا اقتضى. السماحة مهمة، السماحة. يا ريت تكون هذه شعار على كل دكان، على كل باب شركة، على كل مكتب. هل عندنا سماحة؟ السماحة الإنسان يكون ليس عنيف، لا شديد، لا يجادل، لا يناقش. سوق العالم اليوم يحتاج إلى إعادة نظر كثير في مفهوم السماحة الذي جابها أسمح الخلق صلى الله عليه وسلم. كل تاجر لازم يفكر في هذا العنوان، شيء اسمه البركة، مثل الذي يبيع ويشتري بالحلف. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الحلف منفقة للسلعة. يمكن الواحد يبيع: والله هذه اشتريتها بسعر كذا وأنا أخذتها بكذا وخسرت فيها كذا، قد يكون صادق. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الحلف منفقة للسلعة، تصرف، يعني الحلف يصرف السلعة، لكن ممحقة للبركة، يسلب البركة. خرج النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم مرة إلى السوق، فوجد رجل يبيع شيء من الطعام، فأدخل النبي صلى الله عليه وسلم يده وسط الصندوق، فإذا في الداخل شيء من الخمج والخراب. فقال النبي صلى الله عليه وسلم كلمة مهمة: من غش فليس منا، من غش فليس منا. والغش اليوم صار فنون، الناس اليوم صارت تتفنن في الغش. الذي يبيع الناس السلعة بمسمى غير اسمها غش، الذي يضع عنوان أو اسم آخر أو يقول أن هذه مصنعة في بلد كذا وهي مصنعة في بلد آخر، هذا غش. الذي
يضع مواد مغشوشة في داخل البضاعة يكون هذا غش. الذي يبيع بضاعة على أناس بأسعار غالية وهو يوهمهم أنها أصلية وهي تقليد، هذا غش. أنواع الغش كثيرة جدا. تعلم دروس نبيك صلى الله عليه وسلم في التجارة، وبسم الله لك البركة ولك النجاح والفلاح. ونتمنى إن شاء الله لكل إخواننا وشبابنا وكل من يتابعنا من أصحاب الأعمال والمشاريع أن ينجحوا ويفلحوا ويكونوا رموز في الدنيا ومع النبيين والصديقين والشهداء يوم القيامة إن شاء الله.